valeur, tu veux offrir au moins tunisien des produits avec un bon rapport qualité-prix. Le gel, c'est une marque japonaise internationale des valises. Tu offres comme produit les technologies. Pique la marque internationale spécialisée dans le monde du sport. اليوم ان شاء الله نجمو نلقاو لي بوتيك لوكسولور في 4 بوان ان شاء الله في تونس العاصمه ان شاء الله عندنا توا في مقرين افينيو دو بوبليك اون فاس من لا غار دو تران سيدي رزيق وعندنا في المنزه 5 بحذا الكوليج بيلوت وان شاء الله بروشين مون فما في سكره سيلفر مول وان شاء الله بعده في شارع الحريه وان شاء الله نكونوا اقرب من لي كونسوماتور نتاعنا ان شاء الله نمشيو في الجهات زاده ونحلوا لي بوان دو فونت نتاعنا وليز انفورماسيون ان شاء الله تلقاهم على الباج فيسبوك نتاعنا لوكسولور تونيزي والسيت ويب نتاعنا لوكسولور.com